في سنة 1948 نشأ رسميا نظام جديد اسمه الفصل العنصري، والنظام ده كان بيفرق من المواطنين لدرجتين: مواطن ابيض درجة اولى، والدرجة الاقل السكان الاصليين لجنوب افريقيا هم المواطنين السود اللي ما كانش ليهم اي حقوق تذكر حتى. ونظام الفصل العنصري ده ما هو الا سنين كتيرة قوي من السرقة والاضطهاد وقتل السكان الاصليين لجنوب افريقيا. ونتيجة لوجود نظام زي نظام الفصل العنصري اللي بيفصل ما بين المواطنين، نشأت أصوات وحركات من السكان الأصليين بتطالب بالحرية وإلغاء قوانين الفصل العنصري، واللي كانت بتفرق ما بينهم وما بين الاستعمار الأوروبي. وأشهر الأصوات دي كان نيلسون مانديلا، ولو دخلت بحثت في جوجل صور عن نيلسون مانديلا فأنت هتلاقي النتائج دي. الراجل جنوب أفريقي جميل كيوت قادر التحرير ضد الفصل العنصري، ونفس النتائج اللي بتخرج كياتا دي هتظهر لك لو سألت شات جي بي تي كمان. وبرضه جي تي ايمج اشهر موقع للصور، لو بحثت فيه عن صور مانديلا مش هتلاقي غير الصور الكيوت دي، برضه كلها صور مسالمه لشخص سلمي غير عنيف اطلاقا ذو وجه ملائكي. صور ما تفسرش اطلاقا انه ازاي الشخص الملائكي ده كان على قوائم الارهاب في الدول الغرب وامريكا لحد سنه 2008، وازاي ممكن ان ايقونه النضال والكفاح في العالم كله ممكن يكون ارهابي في يوم من الايام في الدول الراعيه للحريه والديمقراطيه. وده اللي هنعرفه في فيديو النهارده. اسمه الحقيقي روهيلالا مانديلا. واظن عزيزي انت بتقول دلوقتي لا امال ايه نيلسون دي؟ والله هي قصه شيقه، تعالوا نشوف نيلسون بيقول عليها ايه بنفسه. When I went to school, the lady teacher, Miss Mtingane, asked, "What is your name?" I told her my African name, Kholishlas. She says, "No, I don't want that one. You must have a Christian name." So I say, "No, I don't have one." She says, "You are from today, you are going to be Nelson." That's how I earned the name Nelson. والسبب ان اسمه اتغير لنيلسون هو ما كانش ينفع يبقى ليك اسم صعب نطقه على القاده البيض اللي هم كانوا الطبقه الحاكمه في جنوب افريقيا، ومع ان نسبتهم ما كانتش بتتخطى 20% حتى من سكان جنوب افريقيا، الا انهم ملكوا واتحكموا في كل شيء حرفيا. وهنا لما قلت كل شيء هو فعلا كل شيء بلا مبالغه: التعليم والصحه والاقتصاد والقوانين واسماء السكان الاصليين حتى. وعشان نفهم القصه كويس فاحنا محتاجين نرجع بالزمن ورا شويه، لانه في سنه 1652 كان اول ظهور للمواطن الاوروبي على اراضي جنوب افريقيا، وتحديدا الهولنديين، عندما كلف البحار الهولندي يان فيربي انه ينشئ نقطة استراحة لتسويد السفن المتجهة من اوروبا لاسيا بالمؤن والعتاد. ومن ساعة ما الهولنديين خطوا رجلهم بدأوا في سرقة السكان الاصليين وتشجيع الهجرة ليها، وخصوصا في منطقة كيب. هاجر الالاف من الهولنديين والفرنسيين والالمان، ومع مرور الوقت الاستعمارات الاوروبية بدأت تكبر وبقت محتاجة عمالة، واحتياجاتها بقت بتزيد اكتر، فاتجه الهولنديين او الاوروبيين عموما عشان يجلبوا الافارقة من جنوب وغرب افريقيا عشان يشغلون كعبيد. ومع استعباد اهل البلد اصبحت منطقه كيب واحده من مراكز تجاره العبيد لمده 176 سنه جايين. وعلى سنه 1759 الانجليز حبوا ياخدوا حته من التورته وهي جنوب افريقيا، وبداوا يشجعوا هجره الانجليز ليها، وبدات تكتر موجات الهجره الانجليزيه. وبعد 25 سنه كده يعني على سنه 1920 اصبحت كيب تحت سيطره الانجليز تماما، وده الموضوع اللي ما عجبش الهولنديين. وعشان يحصل بعدها حاجه اسمها الانسحاب الكبير او ما يعرف باسم جريت تريك، وبدا ينسحب الاف الهولنديين من منطقه كيب ويروحوا لجنوب افريقيا عشان يدوروا على موطن حر لهم بعيد خالص عن الانجليز. واصطدم الهولنديين او الاوروبيين عموما بسكان جنوب افريقيا اللي كانوا عايشين جوه في العمق، وزاد معاها العنف والدمويه، ودخل الهولنديين او الاوروبيين عموما في حروب ضاربه لمده 100 سنه ضد السكان الاصليين لجنوب افريقيا. وعلى سنه 1910 اتوحدت المستوطنات الانجليزيه والهولنديه اللي تأسست في جنوب افريقيا، وأسست دولة واحدة اسمها جنوب افريقيا. وهنا الهولنديين والبريطانيين بقى قدامهم معضلة كبيرة جدا، وهي ايه بقى؟ ان هم ازاي يتعاملوا مع السكان الاصليين، السكان اللي استعبدوهم لمئات السنين. هل هيكون ليه نفس حقوق المواطن المستعمر الاوروبي، ولا هيبقوا مواطنين درجة تانية ما لهمش اي حقوق في بلدهم، ويبقى المواطن الابيض الاوروبي هو المتحكم في كل شيء؟ وبالفعل بدأ نظام جنوب افريقيا بتكون بشكل رسمي، وتم الاعتراف بنظام الفصل العنصري من كل دول العالم.
وعلى سنه 1948 بدات حكومه الفصل العنصري بزياده الجرعه شويه، وشرعت وانتجت قوانين منها منع الجواز المختلط من البيض والسود، ومنع السود من انهم يعملوا اي اعمال تجاريه، وقوانين بتمنع السود من التصويت في الانتخابات، فصل بين البيض والسود في استعمال المنشآت العامه في القطارات والمستشفيات والمدارس وغيرها كتير. لا يسمح للسود ان هم يعيشوا في منطقه اللي فيها البيض الا كخدم، ولهم منطقه معينه فيها بس معروف انها بتاعتهم. وبالطبع مع غياب العداله بتظهر المقاومه. من اشهر اصوات المقاومه للفصل العنصري كان نيلسون مانديلا. في البدايه كان نيلسون مانديلا كان رئيس حزب التجمع الوطني، حزب كل ايديولوجيته التغير السلمي عن طريق المظاهرات والاضرابات والاحتجاجات السلميه، لكن الموضوع ده ما استمرش مده طويله. سنه 1960 حصلت مذبحه شاربفيلد غيرت كل تفكير نيلسون مانديلا. في مذبحة شاربفيلد فتحت الحكومة الجنوب أفريقية النار على مظاهرين السود السلميين وإنهم بيتظاهروا عشان ياخدوا حقوقهم، وبدأوا في حرق تصريح العمل وخدمة للبيض، واتقتل أكتر من 61 مواطن واتجرح المئات، وتم حظر أنشطة الحزب بالكامل، وتم اعتقال نيلسون مانديلا، بس هو خرج بعدها بسنة. خرج نيلسون مانديلا محمل تماما بافكار غير الافكار اللي هو دخل بيها، وادرك نيلسون مانديلا ان الطريقه الوحيده عشان يخلص من الانفصال العنصري اللي بيفتح النار على اي حد يتظاهر ضده او اي حد بيعترض عليه حتى، ادرك ان الحراك المسلح هو الخلاص الوحيد ولا بديل عن القوم المسلح. There are many people who feel that it is useless and futile for us to continue talking peace and non-violence against a government whose reply is only savage attacks on an unarmed and defenseless people. وبالفعل بعد خروج مانديلا من السجن قاد حركه مقاومه سريه وسافر للجزائر عشان يطلق التدريب على قد المقاومه الجزائريه اللي قدرت تحرر الجزائر من الاحتلال الفرنسي. وبعد رجوع نيلسون مانديلا على طول بدا في الحراك المسلح، وهيكليه تنظيمه كانت بتعتمد على خلايا بتقوم باعمال عنف وتخريب لممارسه اقصى الضغوط على الحكومه الجنوب افريقيه، وكشف منشات عسكريه ومحطات طاقه ومحطات تليفون وخطوط نقل. وتم القبض على نيلسون مانديلا وتوجه له طعن زي انه سافر من البلاد بطريقه غير قانونيه والتحريض على الاضطرابات والعنف، وتم الحكم على نيلسون مانديلا بالمؤبد، وتم تصنيفه هو وحزبه بمنظمه ارهابيه في جنوب افريقيا وفي الولايات المتحده الامريكيه وفي المانيا وفي فرنسا وغيرها كتير. والدول اللي دعمت نظام الفصل العنصري في جنوب افريقيا هي نفس الدول اللي بتدعم نظام الفصل العنصري الاسرائيلي في فلسطين. وفقا للمؤرخين فنيلسون مانديلا ما مارسش الكفاح المسلح بنفسه الا سنه واحده بس، وعلى الرغم من انه فضل في السجن 27 سنه الا ان افكاره فضلت حيه في الخارج، وزاد عدد المؤمنين بفكرته وحركته وجهاده المسلح ضد حكومه الفصل العنصري. ورفض نيلسون مانديلا عروض كتير من حكومه الفصل العنصري انها تطلعه من السجن مقابل انه يطلع ويوقف العنف ويقول انا ضد العنف، وما ينفعش يا جماعه نعمل عنف وكفايه عنف وخلينا في المقاومه السلميه والحراك السلمي بدون اي مشاكل. وبعد 27 سنه من السجن وزاد الضغط على الحكومه الجنوب افريقيه من جوه ومن بره، اطلقوا سراح نيلسون مانديلا في سنه 1990 وسقط نظام الفصل العنصري. واول كلمه من كلمات نيلسون مانديلا بعد ما خرج من السجن كان ان الكفاح المسلح لحزب المؤتمر الوطني الامريكي لم ينتهي بعد، وانه سيستمر كنظام دفاعي بحت ضد عنف نظام الفصل العنصري، واما ان توافق الحكومه على المفاوضات بحيث ما يكونش فيه اي ضروره للكفاح المسلح. وبالفعل بعد 4 سنين يتم انتخاب نيلسون مانديلا كاول رئيس اسود لدوله جنوب افريقيا الديمقراطيه، ويحط اخر مسمار في نعش النظام العنصري في جنوب افريقيا. وعلى الرغم ان نيلسون مانديلا بقى رئيس رئاسه جنوب افريقيا في سنه 1994 الا اذا كنت من المعجبين بافكار وحركات نيلسون مانديلا قبل سنه 2008 وكنت عايش في امريكا فاكيد هيوصفوك بداعم الارهاب، ممكن يتقبل عليك بتهم بتأييد الارهاب وتشجيعه. معلومه غريبه صح؟ وده لانه ما اتشالش صفه ارهابي من نيلسون مانديلا هو او حزبه في الولايات المتحده الامريكيه لحد سنه 2008، وانه كان بيوصف بالارهابي في بدايه كفاحه واثناء ال 27 سنه اللي قضاهم في السجن وحتى بعد خروجه وفوزه بالانتخابات. وده زي ده خلى كتير من السياسيين الاوروبيين والغربيين والشرقيين يسالوا عن المعايير اللي الاداره الامريكيه بيوصفوا بها الارهاب، بل خلى البعض مش يشك بس في المعايير بل بيتم امريكا بانها بتوصف كل من لا يدعم مصالحها او بيدافع عن حقوقه، وان في ارهابيين حقيقيين موجودين زي دولة إسرائيل لكنها ما بتوصفهمش بالإرهاب لمجرد إنهم بيدعموا مصالحهم. فالسؤال هنا، هل الكفاح من أجل الحرية مقاومة ولا إرهاب؟ عرفوني رأيكم في الكومنتات، ولو أول مرة تشوفني ما تنساش تشترك في القناة وتدوس لايك الفيديو ده، ما تنساش تشوف الفيديوهات القديمة ونشوفكم إن شاء الله الفيديو الجاي. وبيس يا صاحبي.